السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. ازيكم عاملين ايه؟ بصوا الجمال بقى والحلاوه بتاعت الفراخ الحاتي زي اللي بره بالظبط. ما عملناهاش على الفحم، لا عملناها في الفرن على الشبكه. ازاي؟ تعالوا نشوف مع بعض الفيديو. بجد جميله جدا والطعم خطير خطير خطير. يلا نشوف مع بعض. بصوا انا معايا فرختين دلوقتي. شلت ايه الظهر بتاع سلسله الظهر بتاعتها وشرحتها كده شرحات كده ماشي عشان التتبيله تخش جواها، وفتحناها كده. طبعا الحاتي بيعملها لك كده فعلا بالظبط. عايزه تطلبي منه فرخه بيروح بقى عاملها لك كده مظبطها لك ماشي، ويعملها لك كده بيجي لك الفرخه زي ما هي كامله. لا احنا بقى مش هنكلف نفسنا ونجيب اكل من بره تاني، لا هنعمله في البيت باسهل طريقه واوفر وقت. هياخد وقت كبير معاكي شويه في التسويه بس هتاخدي نتيجه حلوه جدا. بصي بقى انا دلوقتي هتبلها معاكم تتبيله كلنا عارفينها والحاتي بيعمل بيها ماشي. ادخل تحدي مع الحاتي لو ايه مش زيها ومش نفس الطعم، مش قادره اقول لكم طعمها خطير. معايا بقى بصلتين قطعتهم كده في الكبه، وطماطميتين فلفل حراق كده هاخد نصه، وهنضربهم في ايه في الكبه، وفلفل رومي. تمام، هنضربهم مع بعض في الكبه ماشي. ونحط عليهم بقى صوص باربيكيو وصوص صويا، يعني نص كوبايه من الصوص صويا، نص كوبايه من دبس رمان، معلقه من الباربيكيا ماشي. ده اختياري الباربيكيو، صوص باربيكيو عايزه تحطي حطي. العسل بقى طبعا برضو نص كوبايه من العسل على الفرختين. لو فرخه واحده يبقى ربع كوبايه عسل. تمام. حطينا ملح وفلفل وبهارات فراخ وباربيكيا وبصل باودر وتوم باودر، البهارات بتاعتك. بصوا بقى انا بتبلها ازاي، بصوا جمالها مش قادره اقول لكم، تحفه طعمها خطير يا جماعه. لازم تتساب ليله كامله في التلاجة عشان التتبيل، عشان الفراخ تشرب التتبيله بتاعتها وتبقى طعمها خطير. مش قادره اقول لكم طعمها خطير. يلا يلا قومي اعمليها كده وانا معاكي وتتفرجي على الفيديو. قومي اعملي لي كده لاولادك ولجوزك حاجه جميله كده، او اعملي لمامتك واخواتك حاجه كده يفرحوا بيها ويتبسطوا بيها اول ما تعمليها، وادعي لي بقى ماشي. هنتبلها كده مع بعض بالطريقه دي. بصوا التتبيله ازاي جميله تحفه بجد. بصوا انا بعمل ايه بايدي، بدخل الفراخ جوه التقطيعه اللي انا قطعتها دي عشان ايه تبقى طعم اللحمه من جوه كده، طعم الفراخ وانت بتقطعي اللحم طعم تاني كده ماشي. هنغطيها دلوقتي بالاسترتش ونسيبها ماشي في التلاجة يوم كامل، او لو هتعمليها في نفس اليوم على الاقل 4 ساعات ماشي. دلوقتي انا هحط بصل وجزر وبطاطس ماشي عشان ياخدوا الطعم. اي حاجة عايزة تعمليها من غير بطاطس ولا الحاجات دي كلها اعمليها. عايزة تعملي بالحاجات دي برضو بتديها طعم جميل جدا، تحفة تحفة بجد بجد تحفة. بصوا قطعنا دلوقتي الجزر، هي جزرتين وبطاطس وبصل، قطعناهم كده مع بعض شرايح عادية جدا، اتخن من الشيبسي. يعني البطاطس اتخن من الشيبسي شوية عشان ما تتهريش منك وبرضو تستوي معاكي. تمام. الجزر برضو قطعناه شرايح زي ما تحبي. انا هعمل ايه، هحط من التتبيلة اللي في الفراخ، وهنحط الفراخ معانا على الشبكة. شايفين الشبكة اللي احنا بنشوي بيها على الفحم. لما بنحط الفراخ على الفحم الشبكة دي بتجيبيها من عند اي حد بتاع مستلزمات الشوي وكده. تمام. بصوا هنحطها كده بالطريقة دي وهنقفل عليها ونحط بس شقشاق مية في الصينية من تحت عشان ايه ما الاقيش الفراخ اتحرقت مني، وكمان عشان خاطر بخار الميه يسوي الفراخ معايا. تمام اهو. بصوا غطيتها ماشي، حطيت عليها الشبكه، قفلت عليها الشبكه، هدخلها الفرن. هتاخد بالكتير قوي معايا 1.5 ساعة. تمام. انتي اساسا لما بتطلبي من الحاتي بتطلبي بيقولك 45 دقيقه وانا بعتها لك. طبعا على الفحم حاجه وفي الفرن حاجه تانية. تمام. طبعا على الفحم انا مش هاخد اقل من هي ساعه وهتلاقيها خلصت. طبعا على الفحم حاجه تانية، هوا الفحم وكده. اما الفرن طبعا حسب كل فرن، بس انا خدت معايا 1.5 ساعة في الفرن
تمام. بصوا دخلتها اهو في الفرن، بصوا حطيت تحتيها وهحط شقشاق ميه. تمام. بصوا لونها بعد نص ساعه، ده اللون، خدت اللون الجميل ده، تحفه بجد بجد تحفه. ده اللون بعد نص ساعه. تعالوا نشوفها بقى بعد ما تكمل بقيه وقتها هتبقى عامله ازاي. تمام. بصوا بقى الجمال والحلاوه بجد تحفه، وريحه الشوي جميله جدا بجد بجد، مش قادره اقول لكم على طعمها وريحه فظيعه. بصوا بالظبط زي الحياتي ومستويه وجميله جدا معاكي، خطيره. اللحمه مستويه ولا محروقه قوي، يعني ممكن تكون بس ايه الرجول بس هي اللي خدت حروقه بسيطه طبعا عشان مش متغطيه، وبس الجلد انا طبعا ايه الجلد برضو ايه مش باين، شفاف جدا. ماشي. دي مش فراخ لا بلدي ولا حمرا ولا بيضه، دي فراخ ساديه. انا جبت فراخ ساديه اللي هي المجمده، بجد تحفه، لحمتها حلوه جدا، ما بتندخش في البق، ما بتاخدش وقت كبير معاكي في السوا. ما تنسوش بقى تعملوا سبسكرايب عشان تشجعوني انزلكم كل جديد، وتعملوا لايك للفيديو. بصوا الجمال والحلاوه بجد، يلا جربوها وادعولي. تنسوا